اليوم يظهر بعض الملتحين للأسف ويزعمون أنهم أئمة في بلدانهم، يكذبون لينالوا بطولة أمام الناس وليكرهوا المسلمين في هذه الدولة التي قوتها ورب الكعبة قوة للمسلمين. ومن ذلك أن منهم من يظهر للناس ويزعم أنه كان في المدينة وأنه كان في مسجد النبي صلى الله عليه وسلم، فوقف يدعو لأهل فلسطين فاعتقل ومنع ونحو ذلك. وهؤلاء والله إما كذابون وإما مدلسون، فإنا بحمد الله نعيش في هذه المدينة ونعمر مسجد نبينا صلى الله عليه وسلم وندعو لإخواننا وأنتم كذلك. وها أنا مع ضعفي أدعو لإخواننا في فلسطين في دروسي في المسجد النبوي وتنقل للمسلمين وفي خطب الجمعة وفي منصات التواصل. والله الذي لا إله إلا هو ما قيل لي قط لا تدعو، والله الذي لا إله إلا هو. هؤلاء إما أنهم يكذبون ويتخذون الكذب وسيلة ويقنعون أنفسهم أنه كذب من أجل المصلحة، وإما أنهم مدلسون يذكرون بعض الواقع ولا يذكرون كل الواقع. فقد يكون بعضهم قد فعل أمرا يمنع، كما يسجل بعضهم اليوم في المسجد النبوي مقاطع فيها عقيدة غير عقيدة السلف أو فيها دعوات للبدع ونحو ذلك. فرجال الأمن جزاهم الله خيرا، حراس العقيدة حراس السنة، يمنعون هذا حتى لا يدلس على المسلمين بأن هذا الأمر يقرر في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أقول يتحتم على طلاب العلم وعلى أهل العلم والعقل أن يبينوا الحقيقة نصحا للناس ودفاعا عما تمثله هذه الدولة السعودية للمسلمين عموما ولأهل السنة خصوصا في جميع المجالات.